حبيتها. أنا هاي لعبة القط والفار ما بتعجبني أبداً، وصدقيني لو أنا بدي بدمرك فوراً وبدمر عيلتك كلها هيك بس بلحظة واحدة. اوعك تفكري لحظة انه يخطر على بالك حتى اني ما بعرف شي عن امك او ما بعرف وين مكانها. بون مو عايشة هنيك، واخوكي طبعا معها. اهدي لا تخافي. أنا مالي قاسي لدرجة إني فكر ضر من عيلتك أي واحد فيهم، بس أنت غلطتي مو هيك؟ لهيك رح تتعاقبي، بس لا تنسي هذا الكلام فكوها. استني، اصحك تجيبي سيرة لأي حدا عن هذا الكلام، لأني ما بحب اجرح أي مرة، وخصوصي لما بتكون هاي المرة هي وحدة كتير حلوة وجذابة مثلك انتي. بس طبعا إذا جبرتيني على الموضوع وقت انتبهي منيح. على فكرة أنا دائما براقب أي حركة لو صغيرة.